بونجور بونجور كومون allez-vous très bien très bien. النهارده بقى هناخد حاجة مختلفة اللي هي لي ميتي او بنقول عليها لي بروفيسيون. لي ميتي اللي هي المهن، ولي بروفيسيون برضو نفس الكلام، الكلمتين بنفس المعنى. دكار، طب تعالوا بينا يلا نشوف. لو ميدسان، لو ميدسان، وطبعا لو ميدسان الفيمينان بتاعتها دايما تشوفوا اللي هي اللي فوق ديت، الكلمة اللي فوق دي تبقى الماسكولان ودي الفيمينان، اللي هي دي المذكر ودي المؤنث. لو ميدسان، لو ميدسان، لا ميدسان، لا ميدسان، لانفيرميي، لانفيرميير. طبعا هنا لانفيرميي اللي هو الرجل اللي هو الممرض، لانفيرميير اللي هي الممرضة. دكا، تعالوا بينا نكمل. لو ديريكتور، لو ديريكتور اللي هو بمعنى مدير، لا ديريكتريس مديرة. نقول تاني، لو ديريكتور، لا ديريكتريس. دكا. لو بولونجي، لا بولونجير، لو بولونجي بنقول عليها لا بولونجير. دكا. Le policier, le policier, la policière, la policière, هو الشرطي والشرطية. le policier, la policière. هنا le plombier, le plombier اللي هو السباك، le plombier, la plombière اللي هو السباكة اللي هي الست بقى، يبقى بنقول le plombier, la plombière, le plombier, la plombière. d'accord. طيب نكمل. لو ميكانيسيان، لو ميكانيسيان، ميكانيسيان اللي هو الميكانيكي. لا ميكانيسيان، لا ميكانيسيان برضو الميكانيكية اللي هي اللي بيطلق الست بتاعت الايه المهنة. دكا. طيب تعالوا. لو كوندكتور، كوندكتور اللي هو السواق. لا كوندكتريس، لا كوندكتريس اللي هي السواق. دكا. لو جارديني، le jardinier, le jardinier اللي هو الجنايني. la jardinière, la jardinière دي بقى ايه الست اللي هي بتشتغل نفس المهنة. l'acteur, l'acteur بمعنى ممثل. l'acteur, l'actrice ممثلة. l'acteur, l'actrice. pharmacien اللي هي ايه الصيدلي، صيدلي. دكار. لا فارميسيان الصيدلية اللي مش الصيدلية ذات نفسها، لا اللي هي الصيدلانية اللي هي شغالة نفس المهنة. دكار. نقول تاني. لو فارميسيان، لا فارميسيان، لو فارميسيان، لا فارميسيان. دكار. لو بوشي، لو بوشي هنا بمعنى طبعا اللي هو الجزار. لو بوشي، لو بوشي طبعا الجزارة بقى اللي هي الست اللي بتشتغل نفس المهنة بنقول عليها لا بوشير، لا بوشير، لا بوشير. لو ريسبسيونيست اللي هو الرجل اللي شغال في الريسبشن. لا ريسبسيونيست اللي هي بقى الست اللي شغالة في الريسبشن. دكار. يبقى نقول تاني. لو ريسبسيونيست، لا ريسبسيونيست. دكار. le vendeur, vendeur بمعنى البائع. le vendeur, la vendeuse اللي هي البائعة. تاني. le vendeur et la vendeuse. d'accord. l'électricien كهربائي، l'électricien كهربائي. électricienne اللي هي الست اللي شغالة في نفس المهنة. d'accord. l'électricien, l'électricienne, l'électricien, l'électricienne. d'accord. le chanteur, chanteur بمعنى مغني. le chanteur عندنا الست طبعا المغنية بنقول عليها la chanteuse. تاني. le chanteur, la chanteuse. l'avocat, l'avocat اللي هو المحامي. l'avocate, l'avocate المحامية. d'accord. l'avocat, l'avocate. le professeur, professeur بمعنى مدرس. le professeur اللي هو المدرس.
لا بروفيسور اللي هي المدرسة. دكار يبقى نقول بروفيسور لا بروفيسور، بروفيسور لا بروفيسور. دكار. لو بومبيي اللي هو رجل اطفاء الحريق. دكار بنقول ايه؟ لو بومبيي. لا بومبيير طبعا هنا بقى الست اللي شغالة في نفس المهنة. نقول تاني لو بومبيي لا بومبيير، لو بومبيي لا بومبيير. دكار. لوفريي، لوفريي بمعنى العامل. لوفريي لوفريير اللي هي العاملة. لوفريي لوفريير. لو كوافور، كوافور اللي هو شغال فين؟ في محل اللي هو الكوافير يعني. بنقول عليه لو كوافور. لا كوافوز اللي هي الست اللي شغالة في نفس المهنة، بنقول عليها لا كوافوز. دكار. الارشيتكت. دكار اللي هو الارشيتكت اللي هو مهندس معماري، والارشيتكت برضو نفس الكلمة بنقول عليها مهندسة اللي هو المعماري بقى المهندسة. دكار. طبعا ارشيتكت مهندسة خاصة بالبناء. دكار. عندنا تاني لكريفان، لكريفان اللي هو الكاتب. لكريفان الكاتبة. بنقول تاني لكريفان لكريفان. لو كونتابل، كونتابل اللي هو المحاسب. لا كونتابل. دكار محاسب تبقى لو كونتابل لا كونتابل. لو كويزينيي، كويزينيي اللي هو الطباخ. لا كويزينيير اللي هي الطباخة. تاني لو كويزينيي لا كويزينيير. لو كويزينيي لا كويزينيير. دكار. عندنا الفوتوغراف، الفوتوغراف اللي هو المصور او الفوتوغراف. لا فوتوغراف اللي هو ده الرجل وده ايه؟ الست. نقول تاني لو فوتوغراف لا فوتوغراف. دكار. لو دونتيست، واضح هنا لو دونتيست بمعنى اللي هو دكتور السنان. لو دونتيست لا دونتيست دكتورة السنان، نفس الكلمة تطلق برضو على الست اللي شغالة نفس المهنة. دكار بنقول عليه لو دونتيست لا دونتيست. وكده انا خلصت درس النهارده اللي هي لي بروفيسيون او بنقول عليها لي ميتير، واتمنى ان انا اكون افدتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصلكم كل جديد. و au revoir.